يحيى كريم، خاطر كريم واه كريم واه صاحبي. روح عندي يقول لك روح اسكت عليا خليني نهضر يا ربي. يحيى المالبورو روح عندي نخبرك انت صاحبي، انت انسان زين وراك تصور فيا وتصور في الشيخ الماجدي وهذا النجوع منا واحد واحد. يا ديني يا ديني، هذه اللي خاطرك نظن انت فرنساوي، هذه في حق حسام. ها الهضرة هذا غير اذاعة ولا فرنساوي؟ يحيي الحلال ويحيي الرجال الزينين ويحيي خاطرك الشيخ المجيد. كمل له كمل له. شهدي خرب الشهدي مالبورو. شحال دير لي يا حبابنا. اروح مالبورو. الشهدي الخروبه الشهدي. عاودها الشهدي الخروبه باش نمارطو. يحيي حبابنا ويحيي الرجال الزينين. يحيي فورموس واه باقي 5 ثم 6. يحيي الحباب السي الاخضر ومعاكم السي الاخضر 7. يحيي الحباب خاطر كانوا الدين يا غاشي بني انصاف خاطر كاع الحباب اللي هنا واحد واحد كيما كبروا بينا كبر بيزهم. خليني ما بين حربي حربي اليوم وانت يا كاظم حربي خلاني وقيت على جهة في الهم. الله يرحم الشهداء. الله يرحم الشهداء في قتل الجزائريين، والله يعطينا الغيث، الله يعطينا الغيث. حربوهم وجاهم للإحداث وعوليدات الشهداء. الله الله قم النصارى وحده واحد ما يهدي للخير. الله الله قم انا يا رب يا بك وجاء والاحلام غير الحكام يا رب يا بك. قصت المرمى ودرت السروال الدين عمره ما يجي عليها. عليها قالت جلابه الخمار وصاحب مرحبا به. قالت جلابه الخمار هذا وتثبتوا عليها. كاينه الرسالة من ادخل الحاج قاسي ولاد معنا. كان اللي في خاطر خويا الطاهر وما يبقى الطاهر. كان اللي يحيى وقال لي العيد. قال له عمي الميسور. قال له في خاطر المشيخه.